من الان لانفيني ديال كوسينوس دو U sur 2 la racine de U. لقيناها كونفيرج قلنا يوتيليزينا جوج ديال لي ميثود. شكون ليلى؟ ما فهمتش إلا كان الانتجرال jusqu'à plus l'infini de cosinus U sur 2 racine de U إلا كان هذا ماشي absolument converge ماشي absolument convergent حتى الانتجرال ديال من 0 plus l'infini ديال cosinus au carré ديال x ما غيكونش absolument convergent حيت عندهم ميم ناتور دو كونفيرجونس. دابا فاش كنقولوا ناتور واش داخله فيها حتى لا كونفيرجونس ابسول؟ وي شكرا ماشي مشكل. وي راه داخله فيها عندهم ميم ناتور يعني الا كانت ابسوليومون كونفيرجونت حتى لوطخ مون كونفيرجونت حتى لوطخ ني با ابسوليومون كونفيرجونت. دونك دابا غير باش نمشي باش حيت شحال من واحد تلف وحتى انا اللي تلفت غادي بحال غندير تذكير غير دغيا البروميير كيسيون وعاد ندوزو للدوزيام كيسيون. بروميير كيسيون فاش ايتودينا لا كونفيرجونس قلنا غنوتيليزيو دو ميثود. بروميير ميثود شوف راه حتى البروف راه كيخدم غير بلانتيغرال ان لانفيني ديال كوسينوس دو U sur 2 la racine de U. حيت مني عطا افيكتوي شونجمون دو فاريابل ما عطاه الا باش يسهل عليك المأموريه وتخدم بلانتيغرال الجديد ديالك. هاد الانتيغرال هذا الا درنا ليه اون انتيغراسيون باغ بارتي غيولي عندي ديرني هذاك لا ديرنيير لين باين هذاك الشيء الا درنا لا ليميت راه غيكون عند واحد ليميت فيني كيبقى الانتيغرال ديال سينوس دو U sur U puissance 3 demi قلنا غنستعملو كومباريزون بلس كريتير دو غايمان غيعطينا بان هذا الشيء كامل كونفيرج. دونك راه l'intégral de 1 l'infini cosinus de U sur 2 la racine converge et puisque عنده même nature que 0 à l'infini ديال cosinus de x carré alors l'intégrale de 0 à l'infini ديال cosinus de x carré de x converge aussi. هذه مفهومه. قلنا بان نقدروا نستعملوا la règle d'Abel. Pour la règle d'Abel غناخذوا la fonction 1 sur 2 la racine de U. La fonction 1 sur 2 la racine de U il est continu décroissante et à la limite في l'infini غتمشي ليا للزيرو. دونك كاع لي كونديسيون ديالي محققين فيها. لا فالور سمعوني مزيان راه ماشي الفالور ابسولو دو الفونكسيون لا فالور ابسولو دو لانتيغرال دو الفونكسيون عامله جات لي هذيك سينوس دو اكس موان سينوس دو 1 انفيريور و ايغال لا فالور ابسولو دو 1 بلس لا فالور ابسولو دو 1 راه ماشي لانتيغرال ماشي لا فالور ابسولو دو الكوس راه لا فالور ابسولو دو لانتيغرال دو الكوس اللي غنماجوري. هذه هي اللي عندي في الكور. حيت ما كتسمعوش شي مرات شنو كنقول مزيان وكي كيطرح لا كيسيون علاش سينوس علاش خدينا سينوس لا فالور ابسولو دو لانتيغرال والبريميتيف دو الكوس هي السين. ملي غندير لا فالور ابسولو دو لانتيغرال دو الكوسينوس دو U راه غتكون بلا ما نحسب ليميت في لانفيني. انا انتريسي غير باش نيفيكتيو واحد لونكادرومون وصافي. دونك الا درنا لانتيغرال لا فالور ابسولو دو لانتيغرال دو الكوسينوس راه غتعطيني هي لا فالور ابسولو دو سينوس دو x موان سينوس دو 1 il est inférieur ou égal à la valeur absolue de 1 plus la valeur absolue de 1 اللي كتساوي جوج. دونك لا فالور ابسولو دو لانتيغرال نقدر نماجوريه بلوغيال 2. اسكو هنايا مفهومه ولا لا؟ هاد لا ماجوراسيون اللي درت لا فالور ابسولو دو لانتيغرال دو الكوس واش مفهومه عافاكم؟ دونك هذه مفهومه يعني الا خدمنا هاد لي كونديسيون كاملين غادي نقولوا دابخي لا ريغل هاد الانتيغرال كونفيرج. هذه بالنسبه لا بروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون اسكو لي ابسوليومون هو قال لك مونطري كي ني با ابسوليومون كونفيرجونت يعني راه il n'est pas غنمونطريوه صافي. دونك باش نمونطريوه
قلنا بان راه البروف اصلا هنا ما دايرش واحد لا كوريكسيون، غنبروبوزي واحد لا كوريكسيون ونشوفوا واش متفقين معاها ولا نو. جوست اون بروبوزيسيون، انا ما عرفتش واش كوريكت ولا لا. دابا بريزونتي اسماء لا كوريكسيون. دابا هنايا راه كنخدم بلو او ماشي بالاكس كاري، يعني عندي الحق بانني نقول بان لا فالور ابسولو ديال، شوفوا بعدا شنو كتبت، l'intégral de 1 à l'infini de valeur absolue de cosinus de u sur 2 la racine de u d de u. كان étudier واش هاد الانتغرال هذا absolument convergent ou non. Donc عندي la valeur absolue du cosinus de u il est supérieur ou égal au cosinus au carré de u. واش من حقي نستعمل هاد الخاصيه ولا لا؟ هنا بعدا قبل ما ندوزو. Oui. Non. Le réel. Le cosinus il est encadré entre le moins 1 et le 1. حنا الخاصيه قلنا صالحه من في 0 ل 1 وراه غناخذ لا فالور ابسولو دو الكوس. منين جبتيها؟ شوف ليلى راه في لا سيونس ما عرفتش انا واش زعما لي ميم مومبر اللي تيحضروا في كاع لي سيونس هما زعما اللي واش كتحضروا دائما لي سيونس ولا لا ما عرفتش. المهم حتى اللي ما كيحضرش راه غيلقى لي كابتور دو فيديو راه في واحد لا سيونس، راه ما عرفتش واش احلام ولا شكون اللي قال هاد الخاصيه هذه بانها عندي، يعني خاصيه اللي متداوله كيتخدم بها. لا فالور ابسولو دو الكوسينوس دو اكس كتكون سوبيريور او ايغال الكوسينوس او كاري دو اكس، ولكن في هذا لو دومين هذا في لو 0 1 في الانترفال دو 0 1 هنا عندي لو كوسينوس الي اون le moins 1 et 1 وكان étudier la valeur absolue ديالو. واش صافي؟ دونك عندي هذه راها صالحه. La valeur absolue du cosinus il est supérieur ou égal à cosinus au carré. Et le cosinus au carré c'est une relation trigonométrique égale à 1 plus cosinus de 2u sur 2. D'accord? Donc, la valeur absolue du cosinus de u sur 2 la racine de u, il est supérieur ou égal à 1 moins cosinus de 2u sur 4 racine de u. Ça fait غير قسمت على 2 la racine de u. واضح حتى لهنا. دونك دابا غادي نشوفوا هذيك لو 1 moins le cosinus de 2u sur 4 racine de u. غادي نشوف لا كونفيرجونس، ايتودي لا كونفيرجونس ديالها حيت هنا تنخدم الكريتير دو كومباريزون. غايتودي هاد لا كونفيرجونس ديال هادي. عندي l'intégral من 1 للانفيني ديال 1 moins cosinus de 2u sur 4 racine de u égale à l'intégral de 1 sur 4 racine de u moins l'intégral de cosinus de 2u sur 4 la racine de u. اول حاجه عندي هاد الانتجرال هذا ديال 1 sur 4 racine de u في l'infini il diverge d'après critère de Riemann واش متفقين؟ مزيانه ياك. بالنسبه لوطخ انتجرال l'intégral du cosinus de 2u sur 4 racine de u. هاد الانتجرال هذا il converge. نقدر ندير انتجراسيون بار بارتي، وإلا لاحظنا راه حنا شفنا درنا اون انتجراسيون بار بارتي l'intégral cosinus de u sur 2 la racine de u لقيناه converge. دونك هنا بحال تضرب غير في واحد لو 2، يعني الا درنا ان كالكول اون انتجراسيون بار بارتي لهاد l'intégral cosinus de 2u sur 4 racine de u غنلقاوه حتى هو converge. متفقين معايا؟ داكور. دونك هنايا عندي واحد ديفيرج اي لوطر كونفيرج. كاين اللي غادي يقول لي اون سوم، كاين اللي غادي باش ما ندخلوش حنا كاع في هادشي كامل. عندي اون رومارك ولا اون في الكور. شنو قالت لي واحد لا رومارك كاينه في الكور، اذا كان عندي l'intégral de f égale à l'intégral ديال واحد لا فونكسيون بلس واحد، المهم l'intégral plus